السلام عليكم. أنا اشتري سريعة مستعمل تبوك. هذا منطقة تبوك. كل شيء اشتري أتت شقة كامل. مكيفات، ثلاجة، مطبخ، غرفة نوم، شاشة، فريزر، كل شيء اشتري. أي نفر بيا هذا رقم موجود اتصل. إن شاء الله أنا اتصل مرة زيادة. أي نفر بيا أبش كامل أتت شقة كامل. هذا رقم موجود اتصل. مك سيارة موجود أنا على طول يجي إن شاء الله. تبوك هذا محل تبوك. كل شيء اشتري هذا محل أرض. أي نفر بيا هذا صار مرة زين. أي نفر ما في خوف إن شاء الله. صارت مرة زيادة. حصل سمسم جديد صار فلوس إن شاء الله. أي نفر بيا مستعمل هذا رقم موجود إن شاء الله.